ويا حبيت بلاميد. رح اعمل لكم اطيب فتة سمك. اول شي نحط معلقة زبدة. نزل علي هون السمك. بسم الله. نقلبه شوي. هيدي سمكة البلاميدا. شوية كزبرة نشفي. ورشة ملح. هلا بنهلي شوية خبز على النار. بسم الله. هلا خرج الخبز. نتركه شوي يصفى. هلا فرن الزيت. هلا هون نجهز الطحينة. بسم الله. طحينة. حامض. حبيبكم. والله منزل علي معلقة ثوم. نتأكد بعد ما استوى السمك. زين بسم الله. منزل الخبز المحمص. والله منزل السمك عليهم. هلا بنزينهم شوية بالكاجون. هيك كانت النهاية. رح نضوق ونقول بسم الله. بسم الله. ما شاء الله. جربوا واعطونا رأيكم بالتعليقات.